حبيت ليل وحبيبي القادم باني لبس هدومه جديدة وجاني البيت وداني بكى وبل المحارم قلت له هو البكا صنعتك ولا الدلع يعني قالت لي أنا لا البكا صنعتي ولا أنت جيت في يوم يا يسري تدلعني اسمع معايا حكاية حب حقيقية يا عاشق الحواديت الزمان 1996 المكان كلية التربية الموسيقية جامعة حلوان شارع اسماعيل محمد نص شجرة الدر بالزمالك كنت قاعد في بداية العام الدراسي مستني بنات الدفعة الجديدة عشان اختار منهم بنتي جميلة ارتبط بيها وتبقى الجير فريند بتاعتي دخلت بنتي جميلة اسمها هديل الشعر طويل اسود سواد الليل جمالها ما يتوصف ولا في الحواديت العبد إلا لما يقعد يغني في الكلية من الصغير للكبير من الطلبة يحب يقعد ويسمعوه جت هديل وتعرفت عليا وتعرفت عليها بالليل اقعد اغني للعرب والهاي سوسايتي واكسب فلوس كتيرة اصحى الصبحية اضيعهم مع هديل في اكبر الاماكن عدينا على الموضوع دوت سنة وجت السنة التانية بسأل على هديل قالوا لي حولت حقوق عن شمس قلت يا واد يا يسري لا حيلة في الرزق ولا شفاعة في الموت خليك في مستقبلك وشريطك اللي بتحلم بيه عدى شهر رمضان قبل اللي فات وقاعد بغني في مطعم من المطاعم العايمة اللي على النيل الاقي هديل داخلة عليا المطعم معاها راجل كبير عجوز لابس بدلة سموكن ومعاه موبايل كنت فاكره ابوها قعد وطلب لنفسه درينك وطلب لها درينك قلت ممكن يكون ابوها ومديها الحرية دقيقة واحدة وايده حضنت ايديها عرفت انه مش ابوها عدى يوم وجت التاني وعدى التاني وجت التالت اخر ما زهقت منها قلت لها وحياة الليل اللي سهرته وهواك اللي انا عمري ما كنت هتشوف الويل وقد كان سبت مكاني ورحت غنيت في مكان تاني في اخر مدينة نصر وابتديت اتعرف ونزلت اغنية اسمها سمسمة ونجحت وبعدها هنادي والحمد لله واشتغلت مع احمد بدير في بطولة المسرحية الجديدة بتاعته عرفت هديل قالت لاصحابها صالحوني عليه قلت لهم لا بغني في مكان تاني وفي زمان تاني بعدها بسنتين تتوقع ابص ورايا الاقي مين مين الاقي هديل جايالي مع نظر وان نظر وان شافتني اكنها شافت ابوها قالت له ميزو مش عايزه اقعد جنب المزيكا قعدت بعيده عني وانا بغني شويه وميزو ساحب هديل زي خروف العيد وبيلعبوا بلياردو وبتبص لي وبتضحك قمت قلت لها وحياه الليل اللي سرته وهواك اللي انا عمري ما خنت هتشوف الويل لقيتها عيطت وقالت له ميزو اطلب الحساب وانا مستنياك بره في عربيه مامتك خدت العود ومشيت وراها هي وميزو قلت لهم ايه بانو على أصلكو بانو على أصلكو بانو والساهي يبطل سهايا